خلفي واشوف كل اللي جايين يسمعون القرآن مو يسمعون صوتي. من اغرب ما سمعت ان موضوع ثاني، ان في احدى المرات وانا اصلي او في يعني في اكثر من مره لما نصلي في عندنا مثل مكتبه في المسجد، فنجلس شوي اجد الناس تتكلم عن معاني الايات اللي انا قريتها في الصلاه، مو عن الصوت. ما نقول ما شاء الله اليوم طلعت مقام الصبر بس كيف انتقلت الاحجاز عجيب. لا الكلام يا شيخ لما كنت اقرا بالاحزاب ليش رجعت؟ طيب مو خلص الربع تقول اقرا كمل، مو راح ناخذ ربع ثاني، هات ربع ثاني مو مشكله، بس خلينا مع المعاني. هذا يفرحني بشكل كبير لان الناس صارت تدور شنو؟ معاني القرآن. هذا الامر مع الوقت بدت الناس تتغير. وهني في حكايه يحكون ان كان في احد الخطباء وهو يخطب حضر في جمعه من الجمع الشيخ اللي كان مدرسه ايش؟ الشيخ اللي اخذ عنا العلم يعني، وهو قاعد يسمع يقول خطبه بعد صلاه الجمعه نادى قال شوف طول ما انت قاعد تتكلم في الخطبه ما ذكرت ولا سنه، فمن الجمعه الجايه في كل حديث تقول عن فلان عن فلان عن فلان قول. قال بس هذا ما يناسب العوام. قال انا قاعد اقول لك سوي اللي يعني هذا الامر. اخذ وعطى مع الشيخ بعدين قال خلاص انا راح اطبق بناء على الفهم، بس انا ماني مقتنع، انا غير مقتنع بهذا الامر، ولكن بناء لامرك راح اطبق وراح تشوف الناس راح تمشي. لان كان المسجد مليان. في اول جمعه سمعت الناس، اللي بعدها قل الناس شوي، اللي بعدها قل الناس شوي، اللي بعد لين ما صار المسجد قليل يقوم صلاه الجمعه، بعدين قاعد يزيد، بعدين قاعد يزيد، بعدين قاعد يزيد. كان في الاول يحضرون عوام بعدين صار يحضرون طلاب علم وعلماء. لاحظت الفرق؟ اذا لان هذا السند له قيمه. نعم. طيب كذلك فلما اقرا هذه القراءه قد اجد انا يعني اذكر في احدى الاستديوهات كان المهندس قال لنا قال نبي نسجل لك صوره معينه ونوزعها في السوق. فقرات شوي بعد ما قلت يا شيخ قراءتك معتقه ما تمشي في السوق، شغله من التراث يعني، نبي قراءات جديده. متى كان القرآن في قديم وحديث؟ لاحظتوا التناقض؟ يعني متى كان القرآن؟ لذلك لما ناقشت انا بعض الشباب اللي يكون مثلا متجهين هذا الاتجاه قلت له طيب ليش هذا التلحين الزايد؟ قال الناس ملت من سماع القراء الحوصري وغيره. شوف ملت. بتشوف اذا كانوا يسمعون الصوت فكلامك صح، لان الصوت بشري فالناس تمل منه، بس اذا كانوا يسمعون الكلام فالكلام لا يمل منه، صح ولا لا؟ إيه. فهني في اشكاليه. لذلك كما قلت شوف الكلام فيه نسبه تكرار، صح؟ وهكذا الدورة يحتاج الى تكرار، لان انتم قاعد تسمعون اليوم بسمع غير الامس. يعني المعلومات لما اكررها قاعد تتقبلونها بطريقه غير مبالغه. هذا القراءة اللي نقصد فيها وش ترجم؟ ايش كنت تتكلم؟ كنت تتكلم عن التدين في القراءة، وان القراءة اللي فيها نغم دي تسمع تسحبها من الشباب يعني. ما شاء الله. لذلك انا انظر للاجيال، مو قلت لكم هذا الامر صار 20 سنة، فانا اشوف الاجيال فلان كان يحب يسمع فلان، الان ما يحب يسمع فلان. النقيض مو انه يسمع فلان وصار يسمع فلان، لا صار ما يحب يسمع فلان صار يسمع. معناه الامر وين رايح؟ كله بالصوت، كله بالصوت. اللي بنوصل اليه انك كيف نستطيع نسمع القرآن ونشعر انك قاعدين نسمع معاني. هذه الامور اللي قلتها قاعد توصلنا لهذا الامر، وقاعد تاثر فيكم بشكل كبير جدا. وانا اقول هذا الكلام وانا واثق من نفسي، لانه مو اول مجموعه، كثير منهم كان يسمع كلام غير، بس بعد فتره خلاص اشتغل عند السمع. هذا السمع نرجع الان لتحليل قراءه القرآن. الشيخ الحصري وهو يقرا، او الشيخ محمود البنا وهو يقرا، يقول انا الان اقرا لانسان يستمع الي بانصات، ولا اريد ان اقرا قراءه تجعل الانسان اللي لاهي في شيء يقول ايش هذا الصوت ياتي. لا، لاحظت الفرق؟
أنا قاعد أتكلم مع إنسان هو معطيني سمعه وليس العكس. يعني أنا لما أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر، أنا قاعد أوجه الكلام. قد إنسان يمر ما ينجذب لكلام، بس لو كنت أنا أنشد راح طالع بصوتي من مقام أخلي الناس اللي بالشارع تقول إيش الأداء هذا الموجود. إذا الهدف يختلف، هذا من ناحية القارئ. فإذا الشيخ حصل وهو يقرأ بهذه الطريقة وقاعد يقرأ، أو الشيخ محمود البنا ومن يقرأ على هذا الشاكل، يعني القراء كثر، بس احنا قلنا هذا مثال أيضا. يعني لا يظن بعض أن الواحد يسمع الحصل ولا ما يسمع قرآن، لا، اسمع الحصل وغير الحصل. القراء المتقنين كثر سواء في مصر وغير مصر، في الخليج ولا الحمد موجود، ولكن احنا نعطي مثال على أسماء معينة ما يكون فيها عتب علينا. يعني ايش معنى الحصل؟ طيب ليش مو فلان؟ الناس تقول رحمة الله تعالى باب الوفاء معه، وناس ما يعني، والإنسان ما حد يختلف عليه. لكن في الأول أميز في الأمومة، يعني أفصل في الأسماء. طيب وفلان، طيب وفلان، خلاص دخلنا في دائرة ما نطلع منها. طيب نأتي الآن الشيخ الحصري. نريد أن بينا الآن مسألة شنو؟ أسلوب القراءة اللي هي نبرة الحرف. أيضا في مسألة جمالية الصوت، احنا ما قلنا كل شيء مثل اللبس وغيره، وإن كان في أذواق ولكن لا حدود. طيب اللي صاير الآن أحيانا يكون الصوت نشاز، هناك ناس تسمعه، حتى الغنام متعقدين بهالشكل. يعني الشيء غلط بس هو الصح. هذا حاصل ولا محاصل؟ حاصل طبعا بنسبة. لو جينا للشيخ الحصري محمود البنا، يقولون قبل كان في الأول ما في ختمة كاملة للقراء، فجاءت فكرة أن ما دام والله الحمد المصحف صار يطبع بشكل كبير ومنتشر في العالم الإسلامي كله، ليش ما نسوي الختمة مع وجود التسجيل؟ الآن هاي نعمة كبيرة، أنتم مو عارفين قيمة التسجيل. زمان في الأول واحد إذا أراد أن يسمع القرآن يروح حق قارئ عشان يسمع. يعني أنا الآن نفسي أسمع قرآن، يا أنطر صلاة المغرب والعشاء أو صلاة الفجر، ولا يكون في مناسبة أحد راح يقرأ القرآن، غير كذا ما راح أسمع، لأن القارئ مو فاضي لي، كل ما أبي أسمع القرآن يقرأ. لذلك كان أيام البشوات والسرايا يكون بعضهم يحط مسرح صغير في القصر، حط الفرقة على طول موجودة، أنت ما حد يسمع خلاص يسمع. وكان لما الناس تتفاعل في مثل هذه المناسبات، يعني يحكي لي أحد المشايخ يقول كان لما يدعون للشيخ محمد رفعت كان يمكن الساعة 5:30 للساعة 6 أو من 4 ل 4:30، يقول كان ما في القرية إلا راد واحد. يقول في الوقت اللي يقرأ فيه الشيخ محمد رفعت حتى النساء تترك عمل البيت ويجلسون يسمعون إيش؟ لأن إذا ما سمعوا الآن ما راح يسمعون بعدين. وكان محمد رفعت يقرأ زمان التسجيل على الهواء مباشرة، مو تسجيل اسطوانة، لا يقرأ على الهواء مباشرة ويمشي. حتى يحكون أيضا حكاية أخرى أن الشيخ محمد رفعت بعد ما قرأ في الإذاعة كان أول صوت يطلع على الإذاعة المصرية. بعدين جاءت أم كلثوم وغنت عن البرنامج، بدأ البرنامج. فلما جاء يأخذ الأجرة سأل أعطيت أم كلثوم كم؟ فاكتشف أنه معطينها أكثر، فزعل قال أنا أقرأ القرآن وهي تغني تعطونا أكثر من القرآن. يعني زعل القرآن مش من نفسه، ولا هو يقولون مات فقيرا وكان أي شيء تأتي من الوالد يتصدق فيه، فكان يعني من أهل الصلاح. فهؤلاء القراء كان في لجنة، هذه اللجنة مكونة من علماء كبار هي التي تختار القارئ. فجاءت فكرة المصحف، فقالوا خلاص نروح لفلان القارئ المشهور المعروف، فقالوا نريد أن نسجل القرآن كان بصوتك، ولكن وحددنا ميزانية قدرها 20,000 جنيه. فقال 20,000 جنيه قليل، مع 20,000 جنيه زمان لها قيمة. فقال بالنسبة للمصحف يعني لازم أكثر. فتركوه راح للشيخ الحصري. لما قالوا له عن الختمة قال أسجلها مجانا. يقول الشيخ الحصري وصل لي القبول بعد هذه الختمة.
وظلت الإذاعة المصرية تذيع الشيخ الحصري ختمة كاملة لوحده 10 سنوات، وانتشر صوته في أنحاء بقاع الأرض. طيب، فهذه اللجنة إذن أي إنسان يريد أن يذهب يسجل في الإذاعة يجب تكون عنده شروط متوافرة حتى يصح لأن يسجل. طبعا هنا في إشكالية، وأعطيك مثال نشرح فيها قضية أيضا. في إنسان فينا الآن من الموجودين ما يعرف القراءة والكتابة؟ الكل يعرف القراءة والكتابة صح؟ طيب، ما دام كنا نعرف القراءة والكتابة ليش ما نروح كل واحد فينا هذه الليلة ياخذ له مصحف يروح ينسخ المصحف؟ أيوه، وبعدين ناخذ هذا المصحف اللي نسخه بإيده ونطلع منه عشرات النسخ، شوف الأجر اللي راح نحصل عليه. طب لو اشترى نسخ من القرآن وزعها؟ لا أنا قاعد أتكلم على قضية عندي. قضية. زين؟ أصل هو لو هيقعد يكتب. لا أنا أقصد الآن ليش ما نعمل هذا العمل؟ هيسيب القضية دي. لا ليش ما نعمل؟ بالرسم العثماني. أنا الآن إنسان أعرف أقرأ وأكتب. أنا أعرف أقرأ وأكتب صح؟ راح أشوف الكلمة قدامي فراح أكتبها عادي. بس ليش ما أكتب؟ لأني غير موهوب في الكتابة. لأن أكتب الفاء ما ندري هي فاء ولا غير. نكتب الراء هي راء ولا دال. فراح يكون هناك حرف مصحف ما يستطيع يقرأ إلا إنسان واحد. طيب هو المفروض المصحف للكل صح ولا لا؟ لذلك مو مسألة كل إنسان يأتي يسجل المصحف. وإلا لو كانوا مشايخ الحصري اللي كانوا يربون على القراءة هم اللي يسجل. شوفوا احترام للشغلة، إن الإنسان يريد يسجل يكون عنده موهوب. إذا مسألة الصوت هذا أمر شاق من الشغل. لذلك لما جاء أحد الصحابة وقال للنبي صلى الله عليه وسلم عن الأذان قال علمه بلال فإنه أندى منك صوتا. صح؟ ليش ما خلى الصحابي نفسه اللي شاف الرؤية قال علمه بلال فإنه أندى منك صوتا. وهنا وقفة على الأذان. لما جاء أحد الشباب وقال أريد أن أؤذن، طيب روح أذن خلينا نسمع. فرح أذن الله أكبر الله أكبر. ليش كذي؟ يقول لا هذا أذان السنة. قلت أنت سمعت بلال حينما أذن؟ يعني إيش عرفك أن بلال أذن بهذه الطريقة؟ قلت نرجع للحديث. الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ علمه بلال فإنه أندى منك صوت. معناه قطعا بلال لما أذن كان في نداوة صوت. ولا ليش أذن؟ طيب وإيش كان المقصود من الأذان؟ النداء. يعني ما كان في طلب، ما كان في حفلة، ما كان في مثلا معركة لحماس، لا الأصل إن جاء وقت الصلاة تبي أحد ينادي. فإذا الأكيد أن بلال لما أذن بطريقة كان يوجد هناك نداوة في الصوت عشان يقول الصحابي يسمع يشوف النداوة زين. وفي أيضا نداء أن الناس لما سمعت بلال أول مرة قاعد ينادي الصلاة راح نصلي ولا كيف راح؟ معناه كان في أسلوبه أن تعالوا للصلاة تعالوا إيش؟ شو اسمه حي على الفلاح وحي على الصلاة. إذا أذن كما تشاء ولكن اجعل هناك نداوة واجعل هناك شنو؟ نداء. الأزهر في إحدى الدراسات لإحدى الطالبات في معهد الموسيقى تتكلم عن الموسيقى في القرآن، ذكرت جزئية أن الأزهر الشريف كان يأذنون الفجر بمقام والمغرب بمقام، يعني يغيرون الأسلوب. فخلينا نشوف المؤذن الأزهر لما أذن الفجر كيف أذن، معناها غير في اللحن. يعني احنا مو قاعدين ندعو إلى أسلوب واحد في كيفية الأذان بلحن واحد، لا هناك ألحان واحد ولكن بهدف واحد. يعني مثلا إذا جاءك ضيف مثل ما قلنا أمس لازم شنو نبتسم له، هذا هو الهدف، إنك ما تكشف. بس هل الابتسامة تكون واحدة؟ لا، في إنسان اثنين مؤذنين هو الأذان. شلون؟ يعني اللي هي بتنتقد إن في أذانين في الأزهر كل أذان لا راح نجي للحين ما وصلنا نتكلم على الابتسامة. صح كلامك بس بعد شوي. الابتسامة الآن هل ابتسامة الناس واحدة؟
فلان انت ضيف بيبتسم صح، فلان انت بتبتسم صح، بس لو زاد الابتسامه صار استهزاء، لو قلها شويه صار تكشير، يعني عدم ترحيب في هذا الانسان. ليش؟ بس بنفس الوقت الابتسامه مختلفه من شخص الى شخص، لان كل انسان وقدراته. في انسان سبحان الله يتكلم ممكن يرحب في الانسان ب20 كلمه، عنده موهبه. في بعضهم لا، كلمتين كرر، اهلا وسهلا حياك الله، اهلا وسهلا حياك، في بعض اهلا وسهلا، في موهبه نوعا صح. ونشوف بعض الاشخاص موهوبين بهذا الشيء بعدين ولا زين. هني الازهر نفس الطريقه اللي قلنا، اذن الفجر باسلوب ولكن العناصر الاثنين موجودين. فمثلا الفجر اذن بمقام الحجاز. دائما الانسان وقت الفجر يسمع مؤذنين ما يسمعهم شنو؟ في النهار، لان في الفجر هناك هدوء وسكون، فنسمع مؤذنين ابعد مساجد. اما بالنهار يا دوب نسمع اللي جنبنا. فتخيلوا الانسان لما يكون نايم يسمع اذان بهذه الطريقه: الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. وكان منه اشهد ان لا اله الا الله. في خشوع بس ما في حزن، ما في بكاء، مو كأن الانسان ما يتلى احد قاعد يصيح، لا، في النداء وفي النداء وفي الهدوء. الظهر اذنوا بمقام مثلا الرصد، الناس تبيع وتشتري ومشهوره، فهذا الاذان كما فاذن بهالطريقه: الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. خلاص بس بعد اعطيك المبلغ بعدين صح. اشهد ان لا اله الا الله. هاي يسكر الحمل حال المدار ينزل من العربيه والناس جايه يعني. لاحظت في الاول في نداء وفي صوت وفي نداء، في الثاني قد ياتي انسان عادي لا درس مقامات ولا شيء، بس يعني انا عاوز ينزل الصلاه الله اكبر الله اكبر، يمشي الحال صح ولا لا؟ اذا الانسان بس لما ياتي واحد يقول الله صح ولا لا؟ لذلك كنا قاعدين مره في احدى عندنا في الكويت الديوانيه احيانا تكون كراسي برا، هاي القصه لها الديوانيه لما فيكون قاعدين، فمره اذن المؤذن، فقال صاحبي ابو عمر ترى اذن، قال ما سمع، قال ما قاعد كتاب مو قاعد يأذن لانه قاعد كانه واحد ما يعني في عنده مصيبه ولا شيء فقاعد يرطم منه، مو هذا. لان الاذان هو شنو؟ شعيره من شعائر الاسلام، فيها قوه. الان لو في معركه مو اللي يسن التكبير، لو قلنا الناس يلا كبروا الان في معركه يكبرون الله راح ينهزم الان الله اكبر. طبيعه الانسان في العيد يكبر في العيد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. بس لو كبر لا من صبح، تخيل في العيد كذي ايش يصير؟ الناس راح تعيط هذه ولا لا؟ لا لاحظين المساله الذوقيه. اذا مو المساله ان الامر مبكي، مو المساله ان الامر شنو مطرب، بس هل هذا الامر مناسب لهذا الموقف؟ فاذا كان هذا في الاذان فكيف بقراءه القران؟ لذلك الانسان يكون عنده رقي بالسماع. انا اعرف اني الان راح اكل بسبوسه، اللي راح اكل فطاير، هذا حالي وهذا مالح. بس لما اكل الفطاير لا تقول هذه ما فيها يعني ما فيها حلا او مالح، لان هذا الوقت الان. القهوه مثلا عندنا العربيه يقدمون معها التمر، ما يصير يقدمون معها شيء يعني مثلا مالح، لان هي القهوه اصلا ايش؟ مره شوي. فلازم يكون هناك في ذوق. اللي صاير عندنا الان انه بوفيه وواحد قاعد عنده كنافه وقاعد ياكل، كل ما نقول ليش لا حلوه، مو ندري انها حلوه بس مو على طول، لها وقت
واضح ولا لا؟ هذا مثلا موجود حتى على في الاناشيد، موجود القران. حاول تسمع القران تجد احيانا في قراءات دائما بسنوح وصياح، انا مو قاعد افهم شيء. لذلك انا كشخصيا اتكلم احيانا عندنا في الكويت اشغل الراديو ياتي مقرئ اسكر انا الراديو خشيه لا اسيء الادب بالسماع، ما اشغلنا قران. بل زاد الامر، انا قاعد اتكلم ليش؟ لان الامر صار الان ظاهر. مو مثل قبل 6 سنوات او قبل 4 سنوات، لا الان الامر واضح جدا في الفضائيات. امس حتى اتكلم مع المقابل في ان كنت قاعد اطالع قناه فضائيه احدى قنوات القران، وفجاه حطوا تلاوه مجوده بمقامات معينه. ابني في الابتدائي فقال بابا هذا يغني. الان طفل يتكلم عن الفطر، لا يا بابا هذا قران. وكان معي في التليفون صوت الشيخ محمود علي البنا جزء من الختم، فرحت مشغل محمود علي البنا سمعته، قلت هذا قران. فسمع قلت شنو الفرق؟ قال هذا يقول كلام، عن محمود البنا هذا يقول كلام. لاحظت الفرق؟ أن الطفل استشعر ان في توجيه هنا، هذا الانسان قاعد يتكلم اما هذا قاعد يغني. اذا هذه المساله زيدوا على ذلك ان احد الاشخاص زميل زملائي يقول رن هاتف والدتي فاذا شنو؟ آية قرآن. قلت يا ماما ما يصير يعني تحطين القرآن كرنة هاتف، لأن القرآن ما جاء كرنة هاتف. فقلت لا هذا نشيد. قال لا والله قرآن. فقلت طول الفترة فاكرة شنو؟ نشيد. صار الآن الإذاعات يشغلها سواء الفضائيات، يقول الفضائي يمكن يبين الأمر أحيانا، بس الراديو ما نعرف انه القرآن احيانا الا لما نكون حاطين الايات، واحيانا نظن انه دعاء انه قرآن فيطلع دعاء. بس هذا الخلط اللي صار جعل عندنا الان لما نجي نسمع ما نستطيع ان نتدبر، فصرنا أسارة للصوت، صرنا أسارة لمن؟ للصوت. لذلك كثير من الناس بدون صوت ما يدري، مو عارف يصلي، فمستعد يروح يمشي في السيارة ساعة عشان، مع ان كان زمان الناس تبحث عن الرجل الصالح اهل العلم، كل صلي خلف العالم فلان الرجل التقي، حتى يعني في معاني. حتى الدعاء انا ارجو انكم ترجعون تسمعون، ما ادري اذا كان هذا الامر يدعونه في الاذاعه القران، لما تخلص الختمه الشيخ يقول دعاء صح؟ ايوه فيه. هل الدعاء، لا اقصد القراء الخمسه لو الحصري والمنشاوي عبد الباسط، في منهم بيقولوا. انا سمعت شريط مره ان عبد الباسط بعد ما خلص القراءه صار يدعو. الاسلوب اختلف تماما عن القراءه، مجرد ما الواحد يسمع يعرف ان هذا الدعاء، هذا القرآن. الان لا، القراءه مثل الدعاء، خاصه اذا كان يدعو في ايات نظنها قران. القران له وقت كما قلنا في اول المحاضره، له وقت يميز عن كل كلام البشر، وهذا الذي جعل الكفار في ذلك الوقت حينما يستمعون الى القران يقول هذا ليس كلام بشر، لان القاء مو القاء بشر. الشعر عرفنا كيف يقال، النشيد عرفنا كيف يقال، الغناء كيف يقال، السجع وغيره. اما هذا القران ما في اي شيء من بشر، وهذا هو الاعجاز. هذا الامر ما قرأ القرآن بهذه الطريقة القراء إلا قرأه لمن يريد أن يسمع القرآن. فإذا الخلل جاء من المستمع من القارئ، إذا كان من يستمع إلى القراء الكبار ولا يخشع في الخلل من السامع، إذا كان يستمع إلى القراء يسمع محمود عبان يقول أنا ما أشعر بالخشوع بالخلل جاي منك أنت مش من القارئ، وإذا كان العكس فيكون إيش؟ من القارئ. كل هذا الأمر يرجع الإنسان نفسه. وحضرتك ما تحسش ان الشيخ عبد الرزاق مصاب المفروض حاسين لا حتى يشغلوه اي ميتة تلاقي الشيخ عبد الرزاق. اقول لك حكايه عاد، لا بقول لك حكايه عاد، لا انا بقول لك شغله رد عليك فيها. في احد العمده في احد عمده بلد يعني نسميه مختار، هنا عمده زين، لما توفي العمده ابنه الحين بيجيب له منه قال لازم مو عادي، لان اللي توفى منه عمدة بقى، فلازم يقارئ منه. فجاب عبد الباسط سواء في التصحيح هذا
فلما جاء يقرأ عبد الباسط الناس الآن حزينة ولا فرحانة؟ حزين. فرح قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه وبدأ يعلي بصوته الله يخليه يفتح الله بل النسوة الميت وصارت ليلة ليلات مستانسين يقول ده احنا سرنا ليلة امبارح ما شاء الله ده هو مأتم فقلب المأتم إلى فرح صح ولا لا؟ فإذا هو في نبرة حزين بس القراءة هذه القراءة المجودة وليست المرتبة صح؟ أنا كلامي على القراءة المرتبة كلامي على القراءة المرتبة هذا كلام مفهوم؟ في سؤال؟ لا راح تقول الجزئية ثانية أكيد مفهوم؟ ما يوصل ما في استفسار يعني حضرتك انا مش هنهدش امبارح لو تعريف بسيط هو ايه الفرق بين المجوده والمرتبه؟ المرتبه هي القراءه السريعه سريعه والمجوده اللي تكون في المآتم واللي تكون في ماشي. حتى القراءه المجوده التي قرأ بها القراء مثلا الشيخ المنشاوي الشيخ محمود البنا وعبد الباسط ايضا كان فيها وقار يعني مش زي القراءه اليوم. ملاحظين فرق؟ أكثر واحد كان يستعمل المقامات ويتفنن فيها أكثر الشيخ مصطفى إسماعيل ولكن كان لما يبالغ شوي مشايخ يقول لا يعني مو له الدرجة. حتى أن الشيخ المقارئ المصرية الشيخ الضباع استدعى الشيخ عبد الباسط الشيخ مصطفى إسماعيل وأعطاه ملاحظات على القراءة لما يقرأ في المحافل لأنه صح نعم قلنا جائز المقامات ولكن لازم يكون شنو مو على حساب التجويد وعلى حساب القرآن يعني ما نلحن لدرجة يصير القرآن كأنه مغنى ماشي. ولكن أنا أنصح الإنسان أنه يسمع المرتلة لأن المرتلة لا ينشد الإنسان إلا للمعاني. أما في القراءة المجودة فهذه القراءة لها وعليها يعني ممكن أنا قاعد أسمع المعاني غير واحد جنبي قاعد يسمع الصوت. لذلك نشوف القراءة المجودة الكل يستمع إليها. أما المرتل ما حد يسمع المرتل اللي هو جاي يسمع القرآن صح. نأتي إلى المجودة. المجودة أنا شخصيا أسمع المجود ولكن لو حبيت أسمع قرآن أعيش معاه في المرتل بس بالمجود مع ذلك القراء قرأوا وكانوا على حذر يحاولون بقدر الاستطاعة أنهم ما يوقعون في المحظور وإن دققنا قد نجد شوية. مثلا لما نقول بشيرا ونذيرا بشيرا ونذيرا شو ذي أكثر من لا بيكون في زيادات يكون في بعض الأمور. الشيخ مصطفى إسماعيل هو أكثر من قرأ طبعا ومن مشايخ كل واحد يتميز بشيء يعني مثلا الحصري يتميز بمخارج الحروف والترتيب. الشيخ عبد الباسط كان يتميز بجمال الصوت لذلك هو بس يعلي بصوت يجي خلاص كافي مجرد صراخ الصوت كافي ما يحتاج يأتي بالتلوينات. المنشاوي يتميز بنبرة الحزن الموجودة في نبرة حزن طبيعية. مصطفى إسماعيل كان يتميز بكيفية التحكم بالصوت يعني الانتقال من طبقة إلى طبقة هذه مو سهلة فكان عنده تحكم في صوت حتى أصحاب الموسيقى يعني يندهشون لما يسمعون كيف استطاع أن يعمل هذا كله. والذي كان يجمع هذه المميزات كلها الشيخ محمد رفعت ولكن ما أدرك التسجيل إلا في أيام الاسطوانات ويمكن 17 اسطوانة بس التي سجلت له يعني ما في ختمة كاملة. ومع ذلك يقولون اللي حضروا يعني الشيخ محمد رفعت بعض مشايخنا كان أذكر شيخنا الشيخ مجاور رحمه الله يقول أنا أدركت الشيخ محمد رفعت القراءة اللي تسمعونها الآن في الراديو وفي التسجيلات هذه بالنسبة للقراءة الصح يعني قراءة مشوهة جدا يقول مشوهة صوته مو بهذا لا أحسن من ذلك بكثير. يعني طيب شلون يعني أحلى؟ كان يعني زي لما يكون هو يقرأ ويعدي الطير يوقف يسمع
لا مبالغة يعني، ولكن لو تطلب بعد. ايوه. بس يحكي الشيخ ابن الجزري يقول ان كان احد المشايخ من مشايخ يقول كان على درجة من الصلاح والتقوى، وكان يقرأ قراءة متقنة. يقول حتى ان في صلاة الفجر هذه حقيقية، يقول كان يرونها مشايخ. يقول وهو يقرأ في صلاة الفجر قال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. يقول جاء هدهد ووقف على رأسه. هذه حالات خاصة. إذن جمال الصوت، أنا أتحدى أي إنسان الآن يسمع الحصى لأي إنسان في الأرض، ممكن يقول أنا ما أحب أسمع، بس ما يقول صوت الروح. جيب صوت الشيخ عبد الباسط، ممكن إنسان يأتي يقول أنا ما أحب أسمع الشيخ اسماعيل عبد الباسط، بس ما يقول صوته موجود. معناها إيش؟ إن ذوقيا الأمر صح. أما اللي صار الآن في صوت ما ينسمع أصلا. إذا الوقت ساحة مثل ما نقول الذوق الموديل أو الأزياء، بس الآن صار في أزياء مو أزياء أصلا، صح ولا لا؟ يعني خارج نطاق المألوف، ولكن كيف استقرت؟ من كثرة يعني هذا اللي تكلمنا عنه في البداية، أن الإنسان يعشق أو يحب الشيء اللي ناشئ عليه سواء كان صح أم خطأ. غض النظر هذا غلط أو صح، ما دام تربى عليه الإنسان راح يحب هذا الشيء. الصحراء في أحد يعيش في الصحراء، الغابة في أحد يحب يعيش في الغابة، ولكن ليش صاحب الغابة يشتاق إلى الغابة، والصحراء يشتاق إلى الصحراء، مع أنه يمكن ساكن القصر خلاص تربى هناك. فهذا المقصود، إن لما نجعل هناك صحوة سمعية ذوقية، لأن لو ترك الأمر على ما هو راح يصير الغلط هو الصح والصح هو الغريب. وهذا اللي حصل الآن. لما أنا أسمع الآن أتكلم عن بلدي بشكل لأن كوني عايش يعني بلدي وأدرى فيها، إن تشوف الناس لا الحصري قديم مثلا ممكن بس موجود، أو أنا لم أسمع بنا، بس شو اللي اكتشفته بعدين؟ اكتشفت شغله غريبة، إنه طلع أو اللي حاصل إن الناس ما سمعت أصلا. فلما وقت مشغل الحصري ومشغل محمود علي البنا ومشغل محمود المصري، قراءات جميلة أول مرة نسمع. طيب موجودين بس ما يظهرون في الإعلام. فلذلك أنتم في مصر في نعمة كبيرة جدا، إن هؤلاء الخمسة على طول إذاعتكم قراءتهم تذاع. فأنا أنصحكم بإذاعة القرآن الكريم في مصر أنك تسمعها على طول. اسمع لما يحطوا محمود علي، لأن أفضل قراءة لهذه القراءة المرتبة موجودة في الإذاعة المصرية، حتى في الأسواق مو موجودة. فحاولوا تستمعون بأنصات، شوفوا كيف أن القرآن يجلب القلب. إذا كنت أنا أذهب وأستمع لموعظة لإنسان وهو ما شاء الله جد الإيمان، كيف بكلام الله سبحانه وتعالى؟ إذا الإشكالية مو من الكلام، الإشكالية منا إحنا ما كنا نستمع بإنصات. لذلك الإنسان لما يأتي ويسمع القرآن ينتهي الأمر. لذلك فاكرين امبارح لما يكون عن الذي يسمع إلى الغناء، إذا كان مهموما ازداد هما، وإذا كان يبكي دمعتين يبكي دموع، بل لو كان مرتاح يتذكر المآسي. واللي يغني ينوح ويصيح أيضا، يعني حتى قاعد يغني وهو قاعد ينوح. فلذلك يستمعون وبعد ذلك ينوح يصير انتحار. طيب واللي يستمع للقرآن لو كان إنسان عمل من الذنوب ما عمل، وارتكب من المعاصي ما ارتكب، ويستمع إلى قوله تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على